ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، مرحبا بكم والف مرحبا. معنا اخ امين مقدم برنامج جواز العرب عبر العالم. نتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. كما وعدتكم ان شاء الله كل نهار غادي يكونوا جوج حلقات، وانا عند الوعد ديالي ان شاء الله الى الابد. ان شاء الله في الحلقة 134 ان شاء الله غادي نقدم لكم مجموعة من الطلبات وعروض ديال المستمعين الكرام ان شاء الله. بالنسبة للاشارة لواحد الموضوع، بزاف ديال الاخوان صيفطوا لي الطلبات ديالهم ندوزوهم في البرنامج كتابيا. لا خويا audio، صيفطوا لي audio، لا اختي صيفطي لي audio كتابيا. ما يمكنش ليا كتابيا، خاص واحد المستمع الكريم يسمع الطلب ديال الاخت الكريمة باللسان ديالها، ولا واحد الاخت الكريمة تسمع واحد الاخ الكريم قال الطلب ديالو باللسان ديالو، باش حتى انت تعرف شنو سمعتي. ماشي نقول لك انا شي حاجة نقول انا راه واحد الوسيط، راه عييت انا واحد من البرنامج نقدم واحد العروض ديال الناس واش نخدمو في الخاص، اما ما بغاش يدوز في البرنامج الناس في الخاص، فما بغاش يدوزو في البرنامج تنخدمو معاهم في الخاص، تنشوفو لهم شي انسانه ولا شي انسان، تنشوفو له شي انسان فقط. اما في البرنامج اللي بغى يدوز وكذا الطلب ديالو تندوزو، اي وحده تواصل مع شي وحده، مع شي واحد ولا شي واحد ولا شي واحد تواصل مع شي وحده، الله يسخر لهم. حنا راه واحد الوسيط تنديرو عروض ديال الزواج وصافي، باش تكونوا فاهمين شوية مزيان، باش ندويو شوية منطقيين. بالنسبة للمستمعين الكرام هادشي اللي كاين. سمحوا لي يلاه فايق، تعطلت اليوم الدراري تيضحكوا. هو هادشي اللي كاين اخويا فؤاد. نبداو باول طلبه مستمعين الكرام. السلام عليكم خويا امين، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ واش مباركة. انا خديجة من نواحي مدينة اسفي العروبية، 44 عام، مطلقه بدون اولاد، ما عنديش الاولاد. الا كان شي ولد الناس وولد الحلال وفيه المعقول اتصل بيا، ويا ريت يكون قريب ليا هنايا في نواحي مدينة اسفي، يكون في المدينة. ما بغيتوش واخا انا بنت العروبية، ما بغيتوش في العروبية، ويكون خدام على راسو، يكون ما بليش، حيت الجوج ديالي انا طلقت منه على حساب البلية. يكون متدين، يكون يخاف الله. ايوا هادشي الطلبات ديالي. كان شي ولد الناس يتصل بيا مرحبا بيه، كان اللي بغيت. بالنسبة للمستمعين الكرام استمعتوا للطلب ديال الاخت الكريمة، اي واحد عجبته الله يسخر ليه. بالنسبة للطلب ديالها والمواصفات اللي بغات الله يسهل عليكم، وحنا ما نزيدكم الخير والتيسير، ونتمنى لكم ان شاء الله حياة سعيدة ان شاء الله لجميع المتابعين الكرام ديالنا. وبالنسبة الله يجازيكم بخير، ساعدونا بال partage شوية، الله يرحم الوالدين، جزاكم الله خيرا. واللي شي les likes commentaire، علاش les partages؟ باش تدخلوا عندنا متابعين جداد تنزلوا لكم طلبات كل نهار، تنزلوا لكم الطلبات. الا ما ساعدتوناش بال partage راه ما كاينش الطلبات كل نهار، باش نكونوا فاهمين. ما غادي تخسر والو، راه الانسان بعد الناس مصيفط لينا الطلبات ديالهم وتندوزوهم في البرنامج وما تيبارطاجيوش، حتى دوك الناس اللي سمعوا الطلب ديالهم ما تيبارطاجيوش، ما تنفهمش علاش. تندوزو لكم الطلبات ديالكم فابور ماشي بالفلوس، يعني تصيفط لينا audio ما وتندوزو لك في البرنامج فابور. ايوا بزاف، راه حتى نتوما كونوا شوية مساعدين. ندوزو للطلب الثاني. الاسم خويا غادي نعطيك الاسم مستعار، عبد العالي. السن ديالي 33 سنة، الحالة الاجتماعية عازب، العمل إمام مسجد، المستوى الدراسي الثانية في la fac، الثانية جامعية، السكن مع العائلة، المدينة تازة، الرقم ديال الهاتف ديالي 06 22 07 00 48. المواصفات اللي بغيتها تكون في شركة الحياة هي تكون ذو أخلاق، يعني تكون مخلقة وتكون متقية شوية الله، والسن ديالها ما يتجاوزش يعني 30 سنة. تكون ما بين 25 و 30 سنة، وتكون موظفة ولا تكون مقيمة في الدول الاوروبيه، ماشي مشكل، تكون في اوروبا ولا تكون خدامه هنا في المغرب وتكون موظفه. شكرا. بالنسبة للمستمعات الكريمات، اي وحده عجبها الطلب ديال الاخ الكريم ما لا تواصل معاه في الرقم ديال الواتساب ديالو. الله يسخر لك اختي والله يواتيكم بالخير. ندوزو للطلب الثالث. السلام عليكم ورحمة الله، رمضان كريم عليكم. أنا ياسر من مصر، سني 39 سنة، ماشي في 40، وزني 60، طولي 1.65 متر، بخدم سائق خاص هنا في بلدي في مصر، وحابب ان انا اسافر اي دولة اوروبية مع حد يتقي الله فيا واتقي الله فيه، ما عنديش مشكلة خالص. السن برضو ما عنديش مشكلة، السن كام، حد يكون عايش برا وانا عايش معاه يعني، واخدم برضو في المكان اللي هروح فيه، ما عنديش مشكلة خالص، واعيش معاه واقيم معاه طول الحياة يعني، ما عنديش مشكلة خالص. ماليش طلبات معينة، حد يتقل فيا واتقل فيه، مش اكتر من كده خالص يعني. ورقم تليفوني 002010 626 82 92. انا حاطط مفتاح بلدي القاهرة مصر. بالنسبة للمستمعات الكريمات، وشكرا لحضراتكم. الطلب والمستمعين الكرام ديالنا، ندوزو للطلب الرابع ان شاء الله. استمعتوا للطلب ديال الاخ الكريم، الله يسخر لكم. اي وحده عجبها ولا سميتو تواصلوا معنا على الرقم ديال الواتساب ديالو، الله يسخر لكم. في الحلاله ماشي في شي حاجة اخرى. بعض الناس راه اللي يبقاو يفهموا غلط، بحال واحد الاخ الكريم كان قال واحد الكلمة، قال لك تتبيعوا تشريو في العيالات وفي الرجال. اش اودي بعنا في العيالات وشرينا في الرجال. كي قال هو بواحد المصطلح اخر، انا درت لكم بحال هكذا. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل فيه. هادشي اللي غادي نقول. تنديروا واحد الاجر، ودابا ولا الاجر قا خايب كاع ديرو. علاش؟ استغفر الله العظيم. دابا الاجر بعض المرات تيرجع لك بوم زوي، وليتي تدير الخير تيرجع لك ماشي بوم زوي، بو حمرون بو صفير كلشي. ايوا دابا راه هادشي علاش. اللهم حنا ما عندي، انا ما عنديش السوق. بالنسبة لي انا والله ما عنديش السوق في شي واحد. تندير البرنامج ديالي حبا، تنحب هذا البرنامج، عاشقو نيت 100%، فهمتوا؟ والله الا عاشقو 100%. عندي فيه واحد الحب وتنرتاح، ملي تنبغي نصور وتنبغي ندير ونبغي نستقبل المكالمات والطلبات عند الناس، اللهم او كذا ولا شي حاجة اخرى. ندوزو للطلب الرابع. اللي بغى يفهمني راه كاين اللي غادي يفهم. السلام عليكم، تحياتي لك العواش المباركة، نتمنى تكون بخير وعلى خير. كنشكرك على هذا البرنامج ديال الزواج. انا من نوحي ديال ازرو، الاسم ديالي اسمه الصعر حسن، السن ديالي 40 سنة، العمل ديالي كنخدم في شركة، الطول ديالي 1.60 متر، الوزن 70، البشرة بيضاء. تنبحث على شي إنسانة للزواج يكون العمر ديالها ما بين 28 حتى 35 سنة. الهاتف ديالي أو الواتساب 06 30 20 35 21، 06 30 20 06 30 20 35 21. الله يجزيك بخير أخويا، آمين. بالنسبة للمستمعات الكريمات اللي عجبها الطلب ديال الاخ الكريم على تواصل مع على الرقم ديال الواتساب ديالو، الله يسخر لكم. راه اول بالنسبة لي انا تنشوف وتنعرف، راه اول قناة ديال البرامج ديال الزواج ومولاها تيصارح باي حاجة هو انا، تنصارح بكلشي، ما تنخبيش وما عنديش تزواق في الهضرة، وما نبينش هداكشي اللي بغيت وما نقولش هداكشي اللي بغيت، صافي اللي بغيت نقولو اللي ما بغيتش ما نقولوش، ما عنديش هداكشي. لحقاش شوف كاينين بعض الناس الله يهديهم وصافي. انا تنعرف اشنو تنقول بالنسبة لهذا المجال ديال البرامج ديال الزواج. ونتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله، ومع السلامه، نتلاقاو في الحلقة الجاية الباقية.